بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم دايرين خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفه شابه شابه بزاف، ان شاء الله تعجبكم. وصفه تاع بنيون بطريقة ماهيش كيما تاع مضاري، بدلت فيها. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. وهذه اليوم بنتي هي اللي دارتها لكم. هنايا راهي عندي باطا تاع قطايف، هذو القطايف في الرقاق يجوا شابين. عندي باطا كنا نلايموه بالبيمو كامل، بصح السنة درت طريقه جديدة وان شاء الله تعجبكم وجا شباب بزاف بزاف. ان شاء الله تجربوا الطريقة وتردوا لي بالخبر. راكم تشوفوا هنايا بنتي راهي تقطع في هذيك القطايف. كانت هنا في ال congélateur، كي تجبديها باش تتفتت لك تجيك سهلة في التفتات. ونديروها في الكوشة تاعنا تتحمر، ولا بغيتي ديريها فوق النار ديريها فوق النار، بصح تاع الكوشة تجي مقرمشه وتجي شابه. هنا تفتيها وديرها في هذاك ال plat، والكوشه تكون حامية وتبقاي تحركي فيها غير بالعقل بالعقل حتى تحمر. الطريقة تاع هذه بنيون ساهله ويجي بنين. دائما نبغوه كي نكملوا كاع قطاواتنا الصوالح اللي تفضلوا لنا كامل نديروا بهم البنيون. هنايا نديها الكوشة، هاكم تشوفوا هنايا بالخف بقيت نحرك فيها حتى تحمرت ويجي البنيون تاعها مقرمش. هنايا تخليها حتى تبرد، ما ديريهاش هكاك حامية حتى تبرد. وهنايا جبت زوج باطات gaufrettes تفتيهم كيما يدير فيهم بنتي هكا، تخليهم هكا معليش يكونوا كبار شوية، تخلطيهم. الطريقة هذه شابه ويقعد البنيون تاعكم قرمش وشباب، وكل وحده وطريقتها، ويعطيك كمية كبيرة. هنايا عندي كاس تاع كاوكاو، الكاوكاو قليتيه بيجي بنين. ديري غير شوية في الكوشة، وكي تطحنيه ما تطحنيش رقيق بزاف، يكون شوية مرفود. تخلطيه مع هذيك القطايف تاعك. القطايف هنا راهم باردين. ان شاء الله تعجبكم الوصفة خياتي. وهنايا شوية حلوة الترك، ماشي بزاف على جال البنه وتجي بنينه بزاف، كل واحد ومقدوره. هنايا عندي هذه الشوكولا اللي طالي بالذوق تاع الفستق، تعطينا ال goût شباب بزاف. درت غير مغرف على جال ال goût. وهنايا حميت العسل، العسل يكون هنا في ذي المرحلة ننبهكم، العسل لازم يكون ثقيل ما يكونش خفيف. هذاك العسل الخفيف ما يجيكش به شباب، لاخاطرش هذيك القطايف تشرب وتجيك معجنه. العسل تاعنا لازم تكون ثقيلة. درت لها مغرف زبدة ودرتها هنا فوق النار، وشوية شوية كي تبدا تحمى طفي عليها وخلطي بها العقدة تاعك، هذاك الكاوكاو وهذيك القطايف وكامل. هنايا راه حامية كتشوفوا بنتي راهي تخلط بالمغرف، ومن بعد نخلطوا بيدينا. وهذه العقدة جات بنينه بنينه بزاف، وتقعد مقرمشه لمدة طويلة، خاطرش هذيك القطايف هي اللي تعطيها الذوق شباب. وتبقاي تزيدي في العسل غير بشوية حتى تولي تشكل لك عجينه. هنا راهي تكون حامية ما تعرفيلهاش، بصح كي تبرد شوية تحسي بها باللي تلايمت، تبقاي تحركيها غير بشوية ومن بعد تبان لك. هنايا شوفوا كي بردت ما تقلقيش عليها، عقده تجي بنينه بنينه بزاف. وعندي هذا ال moule تاع السيليكون، وكل وحده وال moule اللي عندها، وقادرة ديرها غير كويرات كما كنا نديروه بكري، وتقلاصيه بالشوكولا. هنا التزيين وال glaçage اختياري، كل وحده واش تبغي، وكل وحده ومقدورها. هنا درناه في هذا ال moule تاع السيليكون، وبقينا ندخلوه في ال congélateur يعبر ما يشد روحو هكا، وقلعناه. ولازم تدركي عليه هكا بيدي الشكل تاع هذاك ال transfert. ما تنساونيش خياتي ب j'aime حلو كيما نتوما. ولهنايا راكم تشوفوا رانا نكملوا فيه، وقطعنا كمية كبيرة بزاف. تبقاي تدركي عليه هكا بيدك، وندوه لل congélateur. وهذا البنيون جا شباب بزاف، ما درتوش كيما مدارين لايموه بال confiture، طريقه جديدة وبنينه بزاف. هنايا وجدت ال glaçage تاع الشوكولا تاعنا، وهناكم تشوفوا الشكل تاعو جا شباب بزاف. نقلاصيه هنايا. واللي ما شافتش الطريقة تاع التذواب تاع الشوكولا تروح للفيديو اللي قبل هذا. ونبداو نقلاصو في الكاطو تاعنا. راكم تشوفوا الشوكولا تبقص جات شابه شابه بزاف. نكملوا كامل الكمية اللي عندنا، والديكور يبقى اختياري. كما انا جبت حبيبات لوز ودرت لهم هذاك ال nacré من الفوق، وشريت هذاك ال motif اللي راه tendance تاع عيد سعيد. ما نكذبش عليكم، راهم غاليين بزاف. انا شريت على جال التصوير شريت 8. هذاك ال motif خياتي فيه سكوتش لازم تقلعيه باه تولي تبرق ديك الكتبة تاع عيد سعيد. ما تكلفوش روحكم خياتي، كل واحد ومقدورو. هذا غير عيد ونبغوا نديروا هذو الحلويات غير فال وخلاص. كل شيء راه غالي. لهنايا انا كملت لكم الديكور تاع هذا البنيون. وهنا كل وحده وكيف ديكوريه، قادرة تخليه هاك simple يجي شباب، ولا قادرة ديريه في moule وتقطعيه كاريات هكا وديروا حبيبه تاع جوز. كل وحده وكيفاه. هذا ال motif شابين شابين، ان شاء الله تعجبكم الوصفة خياتي. وهنا راكم تشوفوا كملناه جا هايل. ان شاء الله تعجبكم الوصفة خياتي وجربوها. شوفوا جا هايل، جا شباب، وجا مقرمش، جا روعه. نقول لكم في الاخير مع السلامة وصحة عيدكم، كل عام وانتم بالف الف خير. سلام حبوباتي، صحة رمضانكم وصحة عيدكم. حبوباتي، ما تنسوناش بال like والاشتراك وال subscribe وال comment والاشعارات، و bye bye. كل عام وانتم بخير.